السلام عليكم، حي الله المتابعين. رجعنا لكم في جديد وحلقة جديدة. شلونكم؟ شو اخباركم؟ اليوم ذكرى استشهاد الإمام الكاظم سلام الله عليه، عظم الله أجرنا وأجوركم بهذا المصاب الجلل. جينا هنا خلينا نشوف الوضع مالتهم شلون كان، شو اخباركم، شكو ماكو. الناقة اذا تظل انه يتلفنها، نعلقها مسافة بعيدة. شلونكم؟ شو اخباركم؟ شو اخبار الدجاج؟ ها شلونك؟ شنو وضعك؟ ان شاء الله زين؟ ما شاء الله. وانت هاي ما شنو سالفتها؟ لا هي كاركة لا هي مبيضة، ما شنو من صير تطلع. تصير خير من الله ما شاء الله. اللهم صل. خلينا نجي نشوف هاي الكاركة شنو وضعها. شلونك؟ شو اخبارك؟ قد بعد لك؟ ما شاء الله. ها قريبة قريبة ان شاء الله. قد يعني 10 ايام اكثر 10؟ والله ما ادري تقول. يلا يلا الله يرزقك ان شاء الله. شكو ماكو. انت شلونك؟ شو اخبارك؟ قد بعد لك؟ ان شاء الله عن قريب تجيبين وان شاء الله يوم ولادتك ان شاء الله. الله يرزقنا بيها. اخوان دعونا بالرزق بهن ما شاء الله. الله يرزقنا بيك وبزرتك ان شاء الله يوم اللي تجيبين. هلا هلا. وانت شلونك؟ يلا تعال خلينا نشوف الفناجس شو اخبارهن، شكو ماكو، بانة عشوش لا. بس خل افتح القفل انتظرون. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. ما شاء الله. شلونك؟ ان شاء الله زينات، ما بيشن شي، الحمد لله شكر ربي. ان شاء الله كل شي ما بيهن. شوف اخوان ذبتهن عيش او مو عشيش، بس شنو هال راس القصبة وين هسه مثل ها. شوفوا هاي بالهواء يقوم يطاير. جبتهن مال قصبتين فلستهن انا هيك كاركوم ايش قد كله شالنا. انا ليش انطيتهم اياه؟ لان شايف البلابل، هذا البلبل ابو ذيل الاصفر هذا دائما يبني العش مالته من القصب، وانا قلت خلينا نجرب اطيهن، فطيتهن هنا. شو هسه كلهن بانيات عشوش، بس هنا بيضة ما بيضة. هنا هذا عش جديد مبني، شو حتى مرتبات العش ما شاء الله، بس هنا يمكن ماكو بيض. خلا فحص انتظرون. شوفوا اخوان شلون بانيات العش ما شاء الله، وعلى خوش لفت له مرتب العش. انتظروا بس العش فارغ، العش فارغ بعدهن ما بانيات، غيابة بانيات بعد ما مبيضات. هنا يمكن بيضات، خاف اكو طيارة قاعدة ما ادري. بسم الله الرحمن الرحيم. يمكن ماكو، بس خلينا نفحص العشة. هنا مبيضة 3 بيضات ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. خير من الله. هذا العيش ما ادري ايش قد بيه، بس هذا يمكن بيضات من زمان، يمكن اخر مرة قلت لكم 4، بس ما ادري. خلينا نفحص. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا راح نزعجهم قضية، بس لازم نوثق احنا شوي وياكم. دعفس شوف شو اخبارها، شوف شلون لطمة العيش لطم ما شاء الله. بس هذا وعلى خوش لافات تعطيتني اياه مال القصب. 4 بيضات اخوان، ما بين ما بين ما 4 بيضات من بيضة ما شاء الله. ما يبين لأن العيش حرامات، حركة شوي زي يتفلش. خوش لهضمات لضم حياك حياك فول. خرج عن المكان. بسم الله الرحمن الرحيم. بس ما اقدر افحص الشهادات لان اخاف ان واحدة مكسورة بيدي تصير مو خوش سالفة. علقناه مكانه. ذاك عندنا عش جديد ذاك، بس عشين بيضات، وهذا عش ما خلينا نفحصه وياكم. انتظر. شوف مثل ما قلت لكم هذا مال القصب، شوفوا شلون بانياته وعليه حبنا. هذا الليف اسمه هو شلون الليف الكفشه مال راس مال القصبه، الراس مالتها كفشه. هاي فلستها وهذا بيتها. هنا بيضات، اللهم صل على محمد وعلى محمد. 3 بيضات ما شاء الله. يا الله ان شاء الله بداية خير. يلا خلينا نرجع بس العش يمكن شوية صار بي، خلينا نعدله. صار فتحة عندهن على مود يدخله. يلا. الله يرزقنا بيت ان شاء الله. هنا اكو عش جديد، هذا ما ادري اكو ماكو. باميات عش بس ما بيضات. وهذا صغار ينامن بيها وهي الشي. يلا شوفوا ذني، ذني وينهن؟ ما شاء الله تبارك الرحمن. هلا هلا، انا اكثر شيء احب ذني مال جناحات البيض، ما شاء الله، الله يرزقنا بيهن ان شاء الله. يلا خلينا نشوف السمان مالتنا، هسه راح نفتر نقصات اكل، خلينا نعطيها اكل الفناجس، خلينا ننظف الدخن نعطيه هناك. نظفناه من الاكل مالتنا هذا المفلس. يلا نحطه هنا، بس قبل راح ننزل، ما دام اكل جديد قبل راح ننزل. نطلع هذا التعشيش على مود يبنى البيلة يبنى. يلا نروح السمان. شوفوا اكل جديد قام ينزله، ما شاء الله. هو اي شيء جديد قبل نزلنا عليه. اللهم صل على محمد وعلى محمد. ما شاء الله. جبت بعد وجبة، يمكن قلت لكم ما قلت لكم ما ادري. جبت بعد وجبة وياهن زوجين كبار فحلة، وذ هاي اثنين وذن مخالف ابنهم، ما شاء الله. شفنا خير منهم. يمكن بيضات، ما ادري بيضة قديمة، ما راح نشوف. الجعانات حيل. شلون شو اخبارك؟ ما شاء الله، اللهم صل على محمد. بس خلينا نشوف هاي البيضة وينها. هو هاي قد ما البارحة مكسورة، البارحة شفتهن بيضات، بيضة مكسورة كاسراتها، ما ادري ليش. بعد ما البيضات غيرها البيضات ما ادري. خلينا نجي نشوف ندور، ماكو بيض، بس هاي البيضة مال البارحة، بس بعد يمكن مكان جديد مال بيضات ما ادري. ذن وينهن؟ بس نعطيهن اكل، ما يعدهن خير من الله. بس ما عندنا واحد مريض، بس خلينا نشوف. عدل ميت. انتظروا نفتح الكرتون. انا عزلته صار له يومين، حاط له مي ولا والله. شوفوا شلونه؟ اخوه بس هو مدقور، انا قلت خاف اخلي وياهن لانه يعديهن. يلا ننطي لك ذني، تفضل نعطيه هناك. بسم الله الرحمن الرحيم. هاي كمية كلش كافي. نعطيهم وجبة واحدة احنا يوميا العصر، نعطيهم وجبة. خلينا ننظف الماعون مالتهم. تعال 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 تعال. فخرا. يا شوف ذا الحلقة متعاركة، شوف شوف. انت ليش تعاركن؟ ها؟ ليش؟ هذا اكل بالعافية. بس ما اعرف بعد حد الان ما بينات الفحلة من النثاية، عنده الوان بها رصاصية، هذا لون رصاصي، هذاك لون رصاصي. ان شاء الله خير، الله يرزقنا به. لاني قام يفتر هنا، قام يدور اكل هسه، قام يلقطه، ما عليه شيء. يمكن الله هناك يقوم يستمرون البيضة. ما طلعت انتاج من عندهن. هو قال لي بياضات الولد، جبتهن بيضان يمي والله، لأن 5 بيضات بيض ما سماه. يلا خير ان شاء الله. ليش بيضة السادسة مكسورة؟ والرزق على الله ان شاء الله. نضل مع الماعون الثاني ونطيح لك. مخاليف وهذا مخلف ما شاء الله، بس فينا الوان حلوة، ابيض و ما شلون هذا، كأنه لون القطة ما شو اسمه. يعني شوف شلون الوان حلوة ملونات ما شاء الله. هاي طبعا هاي نتة كبيرة، هاي نتة كبيرة، لكن الله يبيضها. هاي حاطط لهم تبن، هاي قاع كلها درسة تبن، الهن احسن يقولون تبن. هذا فحل، شوفوا هذا فحل، هذا الابيض فحل ما شاء الله. يعني شلونكم؟ شو اخباركم؟ رجعنا من الشغل. بس خلينا نفحص العشوش وياكم. بسم الله الرحمن الرحيم. حفظك الله. إن كان فرخة ذاك الفيديو لأن لقيناها مبيضة. بسم الله الرحمن الرحيم. ويش بقى؟ ما بين، انتظروا. عينها يمكن مفرخة ما شاء الله. اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. مفرخة هاي أول تفريخ لها، والرزق يم الله إن شاء الله. تصيرون شوفين شر بني آدم العين مالتهم. خلينا نجي نفحص العش الثاني. ولك طارت، ها شفتوها مبيضة احتمال يعني. احنا فحصناه كذاك عيش، بس ما ذاك الفيديو فحصناه مبيضة بس ثلاث ما شاء الله. ما عندنا شي ما شو ماكو عيش فارغ بس مبني. بعد عندنا عيش واحد نفحصه بعد، بس هاي عيش خلينا نفحصه. شوف قد وصلت في البيو اخوان. لسه احنا ثلاثة هنا، واحدة ما يشبيها صبغة بصفر ما يشبيها. يلا بدلنا. هذا العش فارغ بس بانياته ما بيضت فيه لسه. يلا نشوف الوضع شنو ما شنو بالضبط. شو تسوين هنا؟ وين اختك الثانية؟ تصيح هاي. انتو خوش نايمين من هسه، شكو من نايمين من هسه؟ شكو وراكم؟ من هسه نايمين؟ الاقرع نايم من هسه شكو؟ توازي؟ وانت القرعة ما بيضتي؟ القرعة ما بيضتي؟ وانت الاقرع يلا ما سويتي يا فعاليات؟ انتي ها ما فرختي؟ يلا يلا بعدش ما كم يوم. يلا اخوان لهنا انا راح انهي الفيديو وياكم. لا تنسون الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس وضغط اللايك.